ما شفتوا كناخذوا الدجاج كنقيوه كنديروه شرائح، ها هو مغسول، غنديرو شرائح رقاق علاش حسب اللي بغيتو، غير انا غنديروه هكا كنقطعو مثلا رقيق، مرة كنخليه بحال هكا. ملي كنجيب الدجاج كنحيد منه هاد الطروفه ديال الصدر، كنخليهم دائما لولادي بحال هكا. الا بغيت ندير لهم شي طاكوس اما كنقطعو طويل اما داير، المهم كنخليهم نديرهم في سباكيتي في المجعبه، اي حاجة كيخدموا ليا هاد الشرائح. يعني الدجاجة كنخدم منها كنفصلها، كل حاجة كندير منها اشنو بغيت. هانتوما دابا هنا جوج طراف ديال الصدر، هانتوما شحال عطاوني، مازال هذا حتى هو. نقطعو على جوج صافي، وغنبقى غادا بحال هكايا. هذا غنخليه غير كروات غنعزلهم، هذا غنخليه شرائح كبار، وهذا نقطعو مدور بحال هكايا ونخليهم طريفات هكا صغيورين. نهار اللي نبغي سباكيتي ولا شي حاجة نرميهم صافي. يعني ما خرجت جوج ميكات. يلا بقاو معايا تتشوفوا الطاكوس ديال اليوم كيفاش غادي يجي. غتجي شي حاجة روعه، يعني فكرة بسيطة للوليدات بحال هكا، وتكوني مزروبه انتي بحال الناس اللي كيكونوا خدامين، كتشري داك الطاكوس جاهز، العيش جاهز صافي، وكتكملي انتي الخدمة ديالك في الدار. يلا بقاو معايا حتى النهاية. بالنسبة لهذا اللي كنديروه في سباكيتي، درت فيه شوية ديال التحميره باش يبقى ليا باين ما يتوضرش في congélateur. ها هي كما كتشوفوا درت شوية التحميره في الميكا، منها يتبل منها يبقى، وهذا خليته عادي simple نخدم به. يلا هذه فكرة زعما ملي تجيبوا الدجاج تقدروا تنقصوا شوي شوي وتخليوه للوليدات. يلا بقاو معايا حتى النهاية. يلا هنا مني صايبت الدجاج قلت لكم غادي نشارك معكم اشنو كندير في العيش، حيت واحد السيدة سولاتني لقاتني خديت فيه بزاف وقالت لي ما عرفتش اشنو يمكن لينا نديرو فيه. قلت لها اي حاجة درتيها فيه، المهم هي غتكون دابا كتفرج فيا. ها انت انا بحال دابا اليوم اشنو عندي شوية ديال الدجاج شحرته مع بصيله وشوية الربيع غير شوي. هنا نفس المقله درت فيها بصله، ها هي درتها هكا شرائح، ودرت فلفله مدورة، يعني اي حاجة، شوية ديال الفريت، درت هاد الصوص ابيض درت فيه الزعتر وفرماجه. المهم الا بغيتو نشاركو معكم، درت فيه الفرماج شوية الزعتر شوية الملحة، كيطلع زوين. دابا غادي نبداو نخدم، يعني ساهل. نتمنى تكون كتفرج وتشوف هاد الطريقة اللي كندير. اي حاجة عندك كفته، عندك الطون اللي كان، انا اي حاجة. بحال اليوم انا عيانه شوية ما مسالياش، قلت اش غندير، غنخلي حتى يقرب وقت الغدا نجبد بحال وحده بحال هكا، كيكون العيش زوين صافي. غادي ندهن العيش ديالي. حتى هاد الصوص راه كنصايبها كتجي غزاله، ان شاء الله غنشارك معكم هاد الصوص اللي كندير صافي. غنجيب ندير شوية ديال الكفتة ديالي، عفوا ماشي الكفتة، نفرش بعدا هنا الفليفله، كنخدم بيدي شوية، كنعاون بها يدي راه نقية، يعني بطبيعة الحال راني كنشقى راه يدي نقية. كنهز شوية البصيله، هاد البصيله كتجي بحال المعسله كتجي زوينة صافي. غندير شوية ديال اللي عنده الفرماج يقدر يديرو، انا عندي الفرماج غير متلت، غندير طريفات ديال الفرماج متلت. بالنسبة انا عندي هاد الفرماج متلت غادي نقطعو وغندير طريفات. اللي عنده داك الفرماج مربع ديال الساندويتش يقدر ديرو، انا ما عنديش، يعني اي حاجة عندي في الدار كنديرها صافي. غندير شوية الفريت، اللي ما بغاش يدير الفريت لداخل يمكن ليه ما يديروش، انا ولادي تيبغيو صافي. غندير عليها شوية الكيتشوب، هذا الساندويتش ديالنا هو مصايب، غنخليه غير بحال هكا، ما غاديش نسد ديك السده الثانية، غنخليه بحال هكا وغنديرو في بانيلي صافي، وغنرجع معاكم نعاود معاكم واحدة اخرى. نعاود معاكم واحدة اخرى بنفس الطريقة. بغيتي نحيد بلاستيكه. ديك الخدمة ديال يد الفلاح نقية. هي ديالتي انا ديت على الخدمة بايديا مولفه هكا. الفرماج كيعطيها واحد اللذة زوينة ملي كديروه بحال هكا من الفوق. صافي نفس الطريقة. نسيت الكيتشوب. يلا نديوها حتى هي البانيلي نفس الطريقة، كنخليه محلول ما كنسدوش باش حساب كاسكروط باش يبان حتى للدراري راه كبير زعما، بحال كنكذب لهم على الدماغ ديالو. كما كتشوفوا انا ستفتهم هنا، تبقاو دايرين لهم هكا تتقرب صافي، وغنبريسيهم ومعايا ان شاء الله حتى الاخر. هنا كما شفتوا هما طاب وحيدتهم من البانيلي، جاو غزالين ما نقولش لك شهوة منهم. الا غنخليكم مع الاخر حتى هذا المقطع مشى ليا منه الصوت. انا قطعته هنا، نتمنى يكون يبان لكم. صافي كنقدموا على هاد الطريقة مع شوية ديال المايونيز ضروري كيبغيو الدراري. يلا شهية طيبة. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. الكبيدات ديالي هنا كنقول لكم السلام عليكم، تبقاو على خير الى الفيديو القادم ان شاء الله، ونتمنى تجربوا والله حتى كيجي غزال وساهل. وسمحوا لي على الصوت ديالي راني شوية عيانه، داكشي علاش هنا مع الالوان ديال الخضر البصله والفلفله كيبان كيشهي. يلا بالصحة والراحة. ساكن.